السلام عليكم ورحمة الله. دونك اليوم غادي نشوفوا لي طابلو اي لي ماتريس. قبل ما ندخلوا في الكور تاعنا غادي نشوفوا ان بيتي اكزامبل. دونك ايماجيني يقول لك عطيني ان الغوريثم كي بيرمي دو كالكولي لا موين جينيرال دون كلاس دو 30 ايتيديون. عندي 30 ايتيديون باغي نحسب لا موين جينيرال تاع هاد لا كلاس. الحل سهل، نجمع لي موين تاعهم كاع ونقسمها على 30. دونك شنو غادي ندير في الغوريثم تاعي؟ غادي نديكلاري اون فاريابل نسميها اس موين، نعطيها زيرو لا فالور زيرو. هذه اس موين نجمع فيها يعني صوم موين نجمع فيها كاع لي موين تاع لي زيتيديون. واش غادي ندير بوغ اي غوسوار 1 حتى ل 30؟ واش غادي ندير لي موين غادي نعطيه لي لا موين تاع ايتيديون الاول. دونك في اون فاريابل سميها موين. اون فوا يعطيني ليتيزاتور لا موين تاع ايتيديون نجمعها مع اس موين. اون فوا نكمل من لا بوك تاعي راه عندي لا صوم تاع لي زيتيديون كاع تاع لي موين تاع لي زيتيديون كاع نقسمها على 30 وتخرج لي لا موين جينيرال. دونك الحل الان راه بسيط. دوزيام كيستيون ايفيكتيوي لو كلاسمون. اعطيني الكلاسمون تاع لي زيتيديون هذوك. هنا كاين مشكل، باش يعطيني الكلاسمون تاع لي زيتيديون لازم نكون مسوفغاردي كاع لي موين تاع لي زيتيديون. الوغ كو في ليكزومبل تاعنا هنايا لا موين تاعنا هذه كي نخرجوا من لا بوكل فيها لا فالور ولا لا موين تاع ليتيديون تاع لي برك. فوالا on ne peut pas effectuer le classement parce qu'on ne garde pas les moyennes précédentes et la variable moyenne contient seulement la dernière valeur. La solution هي définir un objet structuré اللي غادي نسموه طابلو. نعطيو الاسم تاعنا اللي هو طابلو بلوتو، نسموه حنايا moyenne موي صحيح. donc qui sera divisé en 30 parties équitables. غادي نديكلاري ان اوبجي ستركتوري نسميه هنايا هذا التيب تاعها شنو هو؟ سيتا طابلو نقسم على 30 بارتي وكل بارتي نقدر نحط فيها لا موين تاع ليتيديون صحيح. هاد لي بارتي هادو سون انديسي دو 1 à 30. عندي لا بارتي 1 2 3 4 5 ainsi de suite. نسموهم هادو ما نسموهمش دي بارتي، نسموهم دي كاز. لا كاز 1 لا كاز 2 3 حتى ل 30. chaque partie va contenir la moyenne d'un étudiant. Donc on dit une définition, un tableau a une dimension, نسموه un tableau a une dimension هذا ولا نسموه vecteur. يعني غادي تلقوا quelques exercices ولا quelques cours يسموه vecteur. كي نقول vecteur ça veut dire un tableau a une seule dimension. C'est un objet structuré formé de cellules contiguës. contiguës معناها متواصلة، يعني la cellule la case 1 numéro 1 راها لاصقة مع 2 2 راها لاصقة مع 3 3 لاصقة مع 4 في la rame je veux dire في la rame صحيح. Donc, formé de cellules contiguës et accessible directement à l'aide d'un indice. هذا اللي تحت هنايا نسموهم les indices. Donc la case numéro 1 l'indice تاعها هو 1. La case numéro 2 l'indice تاعها هو 2 et la case numéro 1 l'indice تاعها هو 1. Donc il précise la position ولا le rang الترتيب تاعه تاع هذاك الاليمون في الطابلو تاعي. Donc un tableau peut être vu comme une liste d'éléments obligatoirement de même type. حاجه زوج اللي عرفناها دروك كاع لي زيليمون تاع الطابلو تاعنا لازم يكون عندهم لو ميم تيب. دونك on le représente souvent comme une suite de cases contenant chacune une valeur. نقدر نشوفوه كيما متتاليه تاع لي كاز عندهم كاع لو ميم تيب. نروحو نشوفو لي كاركتيرستيك تاع طابلو. لو طابلو تاعنا عنده مجموعه من لي كاركتيرستيك. دونك الاولى ان طابلو يبوسيد ان نون كيما لي فاريابل بويسك سيت ان فاريابل هو غادي نديكلاروه لازم نعطوه ان نون. il possède un nombre d'éléments ou de cases qui représente sa taille. Qui نقولوا لا taille تاعه ça veut dire نقولوا le nombre تاع les cases تاعه صحيح. C'est une variable complexe. Le tableau هو une variable complexe علاش؟ car il est lui-même constitué de variables. في هذه الحالة تاعنا هنايا الطابلو تاعنا هذا c'est une variable complexe علاش؟ هو راه متكون من دي variables. La case numéro 1 c'est une variable تيب تاعها réel. الزوجة ثاني ثالثة etc حتى لافا. Quatrièmement, il occupe une zone mémoire contiguë. بمعنى آخر إلا كان لو تيب تاعنا entier لا طاي تاعه باغ اكزومبل 16 بيت نديكلاري انا طابلو تاع 10 كاز اش غادي دير ليه هو؟ لازم يروح يريزيرفي لي ان اسباس ميموار في لارام تاع 160 بيت ويقسمها على 10 صحيح. على بها قلنا كونتيغو صافي دير لا زون ميموار تاعها تكون باينه كبيره. il possède une taille fixe et finie. لازم نعطيه لا طاي تاعه تكون فيكس تكون محدوده. قال الطابلو تاعنا فيه 10 فيه 30 اكسيتيرا في لا ديكلاراسيون تاعه
وتكون فيني بيان سور، ما نجموش نخلو غير هكا ونبداو نخدمو فيه، ما نعطوش ان باي ونبداو نخدمو فيه. تو سي زيليمون سون دو ميم تيب، هذه حاجه مهمه بزاف بزاف بزاف. كاع لي زيليمون تاع الطابلو تاعنا لازم تكون عندهم لو ميم تيب. علاش قلنا لو ميم تيب؟ على خاطرش لازم لا طاي تاعهم تاع لي كاز تكون نفسها، وعلى بالنا بلي شاك تيب عنده طاي تاعه. تيب كاركتير عنده ان سيل اوكتي، تيب اونتي يقدر يكون عنده 4. عندنا الشورت في السي، عندنا البايت اتسيتيرا، عندنا اللونغ، عندنا الفلوت، يعني كل تيب عنده طاي تاعه بالبيت. على بها قلنا لي كاز تاع الطابلو تاعنا لازم يكون عندهم لو ميم تيب، يا اما يكونوا كاع اونتي، يا اما يكونوا كاع ريال، يا اما يكونوا كاع كاركتير، يا اما يكونوا كاع شورت، انسي دو سويت. لا ديكلاراسيون، كيفاش نديكلاري الطابلو؟ سهله. قلنا الطابلو تاعنا عندها نو، حنا كنا نديكلارو اون فاريابل اكس دو تيب اونتي، دونك غادي نديكلارو اون فاريابل نسموها نوت دو بوان اون الغوريثميك. نستعملو لو مو كلي طابلو اونتر دو كروشي، غادي نقولو الانترفال تاعه، يا اما نكتبو من 1 حتى ل 3 ولا نكتبو 3 ديريكتور. قال هذا غادي نديكلاري ان طابلو نسميه نوت عندها 3 كاز، اي لو تيب تاعه. كي نقولو التيب تاعه معناها التيب تاع لي كاز تاعه، التيب تاع لي كاز تاع شاك كاز هو اونتي. غادي نديكلاري لنا هنايا طابلو شاك إليمون ولا شاك كاز في الطابلو تاعنا تبقى ترفد ان نومبر دو تيب اونتي. اون لونغاج سي غادي نديكلاروها كيما هكا انت نوت دو 3. داكور. نزيدو نكملو مانيبيلاسيون، كيفاش اكسيدي للطابلو تاعي. دونك اون ليكتور ou bien en écriture. Donc pour désigner un élément du tableau, on indique le nom du tableau suivi de l'indice de l'élément entre crochets. Exemple, note de 3. يعني باغي affecter une valeur, une case directement نكتب لها كيما هكا note 3. Ça veut dire la case, troisième case تاع الطابلو تاعنا حط فيها 5. صحيح؟ ها هي affecter la valeur 5 à la troisième case du tableau. Lecture تاني كيف lire note de 1. Ça veut dire quoi? Ça veut dire si l'utilisateur يعطيني une valeur, une fois يعطيني l'utilisateur une valeur ونحطها في la case numéro 1 تاع الطابلو تاعنا اللي هو note. صحيح؟ écrire note 2. Ça veut dire afficher la valeur تاع la deuxième case تاع الطابلو تاعنا. afficher la valeur تاع la case numéro 2 تاع الطابلو note. حاجة مهمة هنايا بزاف في هادو ثلاثة، que ce soit l'affectation كي تافيكتي اون فالور، نقول كي افيكتي قيمه للطابلو تاعي، ما نجمش نافيكتو قيمه للطابلو كاع، ما نجمش نكتب ديريكتومون نوت غوسوا 5 ولا لير نوت ولا اكرير نوت بلا ما نبريسيزي لانديس. علاش؟ خاطر هو الكمبيوتر تاعنا ما راش غادي يعرف وين يحط هذيك لا فالور، ولا ما راش عارف وين غادي افيكتي هذيك القيمه. صحيح؟ ما نتعاملوش حنايا مع الطابلو ديريكتومون، نتعاملوا مع لي كاز تاع الطابلو تاعنا. عندنا 3 حالات برك اللي نتعاملوا مع الطابلو، دونك غادي نوصلهم بعد. سي بون. فوالا شوف معايا دروك، ها هي حاله منهم. دونك الا كان عندنا دو طابلو تي 1 و تي 2 عندهم لا ميم طاي و لو ميم تيب، اون بو اكريغ لانستركسيون سويفونت، نديرو تي 1 غوسوا تي 2. عندي تي 1 باغ اكزومبل قريت كاع القيم تاعه، عندي تي 2 تيب تاعه كيما تي 1 ولا طاي تاعه كيما تي 1 بصح مازال ما عمرتهاش. العكس، عندي تي 2 عمرتها ديجا، وعندي تي 1 عندها نفس لاطاي تاع تي 2 وعندها نفس لو تيب تاع تي 2. نجم ندير تي 1 غوسوا تي 2، معناها نرفد كاع القيم اللي كاينين في تي 2 كوبيهم ونحطهم في تي 1. هذه حاله خاصه. صحيح. دونك pour afficher les valeurs de chaque case du tableau, le mieux est de se servir des boucles. يعني لازم نستعمل دي بوكل باش نافيشي القيم تاع الطابلو تاعي. ما نجمش نقول هنا écrire تي 1. شكون نقول écrire تي 1 شي يقول لي شي نافيشي هنايا، راني باغي نافيشي écrire تي 1 معناها غادي نافيشي قيمه بسيطه، سيتي انستركسيون écrire élémentaire، غتافيشي لنا اونتي ولا غيال ولا ما تنجمش تافيشي لنا فاريابل كومبلكس. دونك لازم نستعمل دي بوكل ونباركوري الطابلو تاعي كاز باغ كاز، اشاك فوا نافيشي لا فالور تاع اون كاز. لا ليكتور ou l'écriture ne peut se faire qu'élément par élément en parcourant tout le tableau. صحيح؟ قالك lecture et l'écriture. نزيدك حاجه اخرى، لافيكتاسيون تاع لي فالور ما نقدرش نديروها، باش نديروها لازم نباركوري الطابلو تاعي، لازم نروح من ليليمون الاول حتى لليليمون الثاني. exemple écrire un algorithme qui permet d'effectuer la lecture et l'affichage d'un tableau de 20 cases entier avec la boucle pour. bien sûr غادي نستعمل la boucle pour. علاش؟ خاطر على بالي
بلو نوم تاع لي كاز ايكالا 20. الالغوريثم تاعنا كيفاش غادي يكون؟ دونك هنا اش قلنا؟ غادي ندير ليكتور وغادي ندير ليكريتور. الاولى غادي نديكلاري ان طابلو دو 20 سمي طاب، وغادي نستعملو لا بوكل بور. بويسك غادي نستعملو لا بوكل بور غادي نديكلاري اون فاريابل ولا ان كونتور اللي هو الاي تاعنا. غنديرو ديكلاراسيون ديكلارينا ان طابلو دو 1 à 20 دون دو تيب اونتيي، والاي تاعنا اللي هو لو كونتور لازم يكون تاع اونتي. نبداو دونك écrire entrer les éléments du tableau pour i reçoit 1 à 20 faire lire tab de i. هنا في l'examen كاين بزاف لي ستيديون اللي يغلطوا. يقول لك pour i reçoit 1 à 20 faire lire tab، تما درت لا بوكل وفي الداخل عاود تغلط. قلنا بلي ما نجموش نديرو ليكتور ولا ليكريتور على الطابلو تاعنا اون جينيرال، لازم نديرو على لي كاز تاع الطابلو تاعنا. داكوغ نفس الشيء بالنسبه للكريتور pour i reçoit 1 à 20 faire écrire tab de i. هنا اش غادي يدير في لا بوكل الاولى؟ غادي يجي يعطيها قيمه واحد يدخل داخل lire tab de 1، يبقى يستنى نعطيو اون فالور. اون فوا نعطيو لا فالور شنو ندير؟ يحطها في لا كاز نيميرو 1 تاع الطابلو تاعنا، يعاود يدور انكريمونتي الاي ويدخل هنايا lire tab de 2. نستنى نعطيو اون فالور. اون فوا نعطيو لا فالور تاعنا غادي يرفدها يحطها في لا كاز نيميرو 2 تاع الطابلو تاعنا طاب، ويعاود يدور يعاود انكريمونتي الاي انسي دو سويت حتى يوصل ل 20. اون فوا وصل ل 20 يخرج يجي هنايا pour i reçoit 1. انا غلطت كي درت 2 pour i reçoit 1 دونك غادي يدخل داخل écrire tab de 1 يافيشينا لا بروميير فالور، يعاود يافيشينا لا دوزيام فالور انسي دو سويت. نروحو نشوفو هذا في اللونغاج سي. اش قلنا؟ قلنا في اللونغاج سي كيفاش نديكلاري طابلو؟ نديكلاريه بهاد لا فاصون. دونك انت نبداو بالتيب تاعه طاب، ندير اونتر دو كروشي لا طاي تاع الطابلو تاعنا 20. باش غادي ندير 20 باش ما يشدنيش بزاف ندير 3 بوين فيرغيل ونديكلاري الاي تاعي بوين فيرغيل. كنت قاعد نديكلاريهم مع بعض، كنت قاعد ندير كيما هكا طابلو دو 20 ندير الاي هنا تاعي صحيح. سي لا ميم شوز غير باش نفهمو لا ديكلاراسيون باسكو انا عاد في الفيديو. اش قلنا؟ الاولى برينت اف دوني لي فالور دو طابلو طاب تاعنا حنا اونتي سلاش ان راه يستنى فينا. كاين دي زيديتو هنا شي يدير لك فيرغول يحسبها كيما الاخر يكتب لك هنا طاب، هذه غلطه فوق بوين فيرغول نقص ستار. دابا غادي ندير ليكتور ما نجمش ندير هنايا سكان اف، كاين اللي يديروا هاد الغلطه سكان اف بورسونتاج دي ويجي هنايا فيرغول لادريس تاع طاب، هذا خطا كبير بزاف صافي. قراو هذه كاع لازم نديرو لا بوك تاعنا. دونك فور نحلو قوس فور اي ايكالا 0.1 اي انفيريير ا 3 بوين فيرغول اي بليس بليس. اش ندير الشيخ؟ ماشي قلت لنا نبداو من 1 حتى ل 3 دوك نهضروا عليها هذه هنايا سكان اف. معليش غنكملوا هذه بالخف ونفهمكم اش صرا دروك. لادغيس تاع طاب تاعش طاب تاع الاي تاعنا في الالغوريثميك. لي زانديس تاع الطابلو تاعنا يبداو من الان حتى الان حتى لا طاي تاع الطابلو تاعنا صحيح. في الالغوريثميك اون لونغاج الغوريثميك عقلوا مليح اون لونغاج الغوريثميك. دي فوا تلقاوهم ثاني ما في لونغاج الغوريثميك كاين وحدين يبداو من الزيرو حتى الان موان زان، يعني هنايا اولي باش يبدا من حتى ل 20 يبدا من الزيرو حتى ل 19. في لونغاج سي اون توليكا لا بليبار تاع لي لونغاج سوف باسكال لي زانديس تاع الطابلو تاعنا يبداو من الزيرو حتى للان موان زان. الطابلو تاعنا حنايا فيه 3 دونك يبدا من الزيرو حتى ل 0 1 اي 2 3 كاس سي بون. هادي باش نكونو متفقين عليها. هادي في اللونغاج دو بروغراماسيون. تروحو للجافا تروحو بي اش بي تروحو لي لونغاج غادي تلقاو لا ميم شوز. باش نديرو لافيشاج نفس الشيء سكان اف ولا باش ندير سكان اف ندير برينت اف ونقلعو لادريس تاع الطابلو تاعنا طاب فوالا خلوها كيما راها. دونك كنجي هنايا مور الفور غادي نديرو برينت اف باش ناخذ سطر اونتي سلاش ان باش ناخذ سطر ولا نكتبوها ديريكتومون افيشاج
du tableau. Voilà. نديرو ليكزيكسيون تاع الطابلو تاعنا. قبل ما ندير ليكزيكسيون نوجد لا لوب. فوالا. جيسبر يسجل. ايوا هيا نديرو ليكزيكسيون تاع البروغرام تاعنا. ها هو البروغرام تاعنا دروك. واش قالك هنايا دوني لي فالور تاع الطابلو تاعنا. غادي نعطيه هنا دي فالور 16 3 اي 82. تيب تاعها اونتي. ها هو افيش لنا هنايا 16 3 82. نعاودو برك ليكزومبل هنايا في لافيشاج. غادي اشاك فوا هذا بينا يافيشي لنا ليليمون ينقص ستار صاي. ولا نسقدوها هكا ديريكتومون طاب دو بورسونتاج دي. نكتبو ميساج الشباب ايكالا بورسونتاج دي. نعاودو البورسونتاج ديال الاولى بالاي والبورسونتاج ديال الزوجه نعاودوها بلا فالور تاع الاي. كما تشوفوا شباب هنايا هادي غادي افشي لي هاد الميساج طاب موراها بورسونتاج دي غادي يعوضها القيمه تاع الاي اشاك فوا ايكال افشينا الميساج هذا ديال هاد الميساج موراها صافي كروشي فيرمي اسباس ايكال اسباس بعد بورسونتاج ديال الزوجه يعوض هنا بالقيمه تاع طاب دو اي. نديرو ليكزيكسيون من جديد ونشوفو. فوالا نعطيه قيم 16 34 8 اونطري. فوالا هاولا طاب دو 0 فيه 16 طاب دو 1 فيه 34 طاب دو 2 فيه 8. هذا هو الطابلو تاعنا صحيح. ما قدرناش دونك باش اكسيدينا الطابلو تاعنا اكسيدينا اليمون باغ اليمون. استعملنا لا بوك تاعنا وبدينا من 0 حتى الان موان 1. هذه في اللونغاج سي. فوالا هذا هو البروغرام تاعنا. Une remarque importante, donc les opérations de base sur les tableaux du même type. هادو هما لي 3 opérations اللي قادو برك نابليكوهم ديريكتومون على لي طابلو. عندنا لا بروميير اوبيراسيون اللي هي لافيكاسيون شفناها قبيله. نجمعو عندنا دو طابلو. اش نديرو تي 1 reçoit تي 2. عندنا لو تيست ديغاليتي qui permet de savoir si deux tableaux de même type possèdent les mêmes valeurs. الا كان عندنا زوج تاع لي طابلو عندهم لي ميم تيب باش نعرفوا لهم متساويين ولا لا. بمعنى متساويين كالكو سوا اي عندنا ا دو اي ايكال بي دو اي. كالكو سوا اي يعني اي كاز في لا طابل اي في الطابلو الاول راها مساويه لا كاز نيميرو اي في الطابلو الزوج اكسيتيرا. لو تيست دينيغاليتي نحاولوا نشوفوا بين لي دو طابلو الا كاين نقدر نقولوا تي 1 ديفيرون دو تي 2. نحاولوا على اسكو كاين ايليمون في تي 1 لا فالور تاعه ولا اون كاز في تي 1 اللي لا فالور تاعها ماشي متساويه لا فالور في لو ميم رون في تي 2. داكور دونك عندنا لافيكتاسيون اونتر دي طابلو ليغاليتي اونتر دي طابلو ولينيغاليتي اونتر دي طابلو. ما عدا هذا ما نجموش ما عدا هذا الشيء ما نجموش نديرو لي زوبيراسيون ديريكتومون سور لي طابلو. دروك غادي تشوفوا لي طابلو ا دو ديمونسيون ولا اسمهم لي ماتريس صحيح. Le problème, comment saisir l'ensemble des notes de 20 stagiaires. عندي 20 stagiaire الاولى درنا غير لي مويان برك صدر غنديرو لي مويان غنديرو لي موديل لي نوت تاع لي موديل الغوريثميك باسكال ديلفي ولونغلي. عندي 4 تاع لي موديل. الحل الاول فاش رانا نعرفوا لي طابلو نديكلاري 4 تاع لي طابلو. الطابلو الاول سموه الغوريثميك الغوريثم، الزوج سميه باسكال، الثالث سميه ديلفي والرابع سميه اونغلي. كل واحد غادي ندير فيه لي نوت تاع لي 20 ستاجير. دونك باش نشوف ستاجير نيميرو 1 لي نوت تاعه كاع لازم نروح للطابلو الاول ندخل لا بروميير كاس نرفد القيمه تاعها، نعاود نروح للطابلو الزوج ندخل لا بروميير كاس نرفد القيمه تاعه، نعاود نروح للطابلو الثالث بروميير كاس نرفد القيمه تاعه، نعاود نروح للطابلو الرابع بروميير كاس نرفد الطابلو لا فالور تاعه. وهذه حاجه كبيره بزاف. سينو حل الزوج اللي هو سهل. نديكلاري ان طابلو ا دو ديمونسيون عنده 4 تاع لي كولون première colonne, deuxième, troisième, quatrième, وعنده 20 lignes. Donc la solution est d'utiliser un tableau à 2 dimensions.
C'est quoi un tableau à deux dimensions? Un tableau à deux dimensions peut être vu comme une collection d'éléments de même nature représentés sous la forme d'une table constituée de lignes et de colonnes. صحيح؟ قبيله كنا نهضروا على لي فيكتور، دروك غادي نهضروا على طابلو اللي فيه دي لين سطر وفيه دي كولون أعمدة. Les tableaux à deux dimensions sont utilisés généralement dans le calcul des matrices. شنو هما الكاركتيرستيك تاعهم؟ عندنا الطابلو تاعنا عندها نو، عندها اون زون ميموار كونتيغو كيما قبيله نفس الشيء، لا طاي تاعه ولا لو نومبر دو عندها نومبر فيني دو لين اي دو كولون. Les cases du tableau, donc chaque case du tableau est identifiée par numéro تاع la ligne et numéro تاع la colonne. هي تقاطع تاع la ligne numéro I ou la colonne numéro G. Et donc نسموها la case numéro I J. Tous les éléments d'un tableau sont du même type. toujours هذه. déclaration كيفاش غادي تكون؟ اش درنا قبيله سميناه نوت، استعملنا لو مو كلي طابلو اونتر دو كروشي، درنا 1 حتى ل 20. هنا دروك غادي نزيدو فيرغول نديرو من 1 حتى ل 4. صاي ولا عندنا 20 لين الزوجه 4 كولون. التيب تاعهم شهو غير. دونك نعاودو نستعملو لو نون تاعه suivi par 2 points suivi par le mot clé tableau entre deux crochets. غادي نديرو الاولى لو بروميير انترفال اللي هو 1 حتى ل 20 لو نومبر تاع لي لين فيرغول سيباري بار فيرغول من 1 حتى ل 4 2 كولون والتيب تاعه غير. صحيح. لو طابلو نومي نوت كونتيان 20 لين et 4 كولون، سوا شحال فيه من كاز كاع فيه 20 فوا 4 فيه 80 كاز. واليوم باش نديكلاري 4 تاع طابلو ديكلاريت واحد وبالسهل. La manipulation des tableaux à deux dimensions. Donc pour désigner un élément du tableau, نكتبوا le nom تاع الطابلو تاعنا suivi par le premier crochet. نديرو هنايا l'indice تاع la ligne تاعه و l'indice تاع la colonne تاعه séparé par virgule. Donc هذا notre tableau IK représente le contenu de la case située à l'intersection de la IM ligne et de la KM colonne. Exemple, note 2,4 représente le contenu de la case située à l'intersection de la deuxième ligne et la quatrième colonne. Autrement dit, la note du stagiaire 2 dans le module anglais. عقل مليح هي 2,4 نرجعو للطابلو تاعنا. فوالا هذا الطابلو تاعنا. دونك لا لين 2 تسمى stagiaire 2 4 هي انجلي. دونك هذه هي لا نوت تاعها اللي هي 10. داكور. ولا فالور تاعها هي 10. Les éléments d'un tableau à deux dimensions peuvent être utilisés comme n'importe quelle valeur, quelle autre variable classique. يعني puisque c'est une case, c'est une variable élémentaire. Le type تاعها يكون réel على حسب le type تاع الطابلو تاعنا. Donc شنو غادي نابليكو عليها؟ l'affectation, les expressions arithmétiques, la comparaison, l'affichage ou la saisie. كيما قبيله. صحيح. La valeur des indices doit être entière et comprise entre les valeurs minimales et maximales déterminées à la déclaration des tableaux. Les indices تاع اللي غادي نستعملهم حنايا، les indices هادو الاي والكا الداخل، لازم الاولى التيب تاعهم يكون اونتي، ولازم يكونوا محصورين بين الان والقيمه التاليه تاع الولاطه تاع الطابلو تاعنا، لو نومبر تاع لو لين. الزوجه تاعي تكون محصوره بين الان ولا لو نومبر تاع لي كولون. دي فوا الغلطه اللي يصيروا فيها بزاف لي ستوديون غادي من هذه تراكم توجور ونديكلاري طابلو فيه 10 واليوم باش تبدا من 0 حتى ل 10 ل 9 تغلط، تبدا من 0 حتى ل 10 من بعد يدير لك اوت اوف باوند، يعني يدير لك اون ايرور، غادي يولي يدير لك البروغرام تاعك اون ايرور. صحيح. هذه حاجه مهمه بزاف. شوف معايا هنا ان اكزومبل. دونك سوا لو طابلو ديكلاري انسي. دونك طابلو من 1 حتى ل 20 من 1 حتى ل 12 دو 20 لين 12 couronnes de type entier. Il est impossible d'écrire table de 0,5. هنا انا في l'algorithmique. Les indices تاعنا يبداو من 1. 0,5 ما تكزيستيش، خاص لا لين 0 مكاش. table de 3,15 ما تكزيستيش، خاص لي كولون فيه غير 12 كولون. صحيح. table de 16 0 هنا غلطه ماشي 16 0 ما تكزيستيش. صحيح. لا كولون نيميرو 0 ما تكزيستيش. و table de 34 2
تاني ما تكزيستيش. علاش؟ خاطر لو نومبر تاع لي لين عندنا 20 حنا رانا نحوسو نروحو لا لين نيميرو 34. دونك هاد لي زيليمون هادو ما اكزيستوش في الطابلو تاعنا وغادي يدير لنا اون ايرور. صحيح. لي زيليمون كونستيتيون ان طابلو سو انديسي، كاع عندهم un indice. Cela permet de parcourir les éléments en faisant varier les deux indices du tableau à l'aide de deux boucles imbriquées. يعني باش نباركوري الطابلو تاعي اش غادي ندير؟ غادي نستعمل اون بوكل داخل في اون بوكل. باركوري لا لين الاولى باش نباركوريها ندير بور، وباش نباركوري كاع لي لين ندير بور الزوج اوتر لداخل. دونك اون بوكل بور سي لون كوني لو نومبر ديليمون ا باركورير، ولا سينون نستعمل طونك ونريبيتي الا مكنتش نعرف لي زيليمون اللي غادي نباركوريهم هنا. اكزومبل ليكتور تاع الطابلو تاعنا. دونك باش ندير ليكتور تاع الطابلو تاعنا لازم الاولى نديكلاري الطابلو تاعنا، والزوجه لازم نباركوري الطابلو تاعنا. كي غادي نباركوري الطابلو نباركوري لي لين اي لي كولون. دونك نديكلاري دو فاريابل دو تيب اونتي ام اي ان، ونجي لداخل بوغ ام غوسوا 1 ا 3 باش نباركوري لي لين. ندخل لداخل pour n reçoit 1 à 30 faire lire matrice de M1. matrice اللي هي الطابلو تاعنا. صحيح. lire matrice de 1 M1. la première sélection الام غادي تكون 1 والان غادي تكون 1. يدخل هنايا lire matrice 1 1. une fois يدور incrémenter n غادي يقرا لنا 1 2، يعاود يدور 1 3 حتى ل 1 30. هاهي حتى وين يلحق لنا ل 30 هنايا. اون فوا يلحق ل 30 يعاود يدور مع يخرج من لابوكل هذه ويدور في لابوكل كبيره كاع. الام يطلعها يعاود انكريمونتيها ويرجعها 2، يعاود يدخل لداخل بوغ ان غوسوا 1 ا 30. دونك ليغ ماتريس دو 2 1 يعاود يدور ليغ ماتريس دو 2 2 ايتترا حتى يوصلنا ل 2 30. انسي دو سويت. اون فوا يكمل يجي هنايا يانكريمونتي ل 3 يعاود يدينا نفس البروغرام تاعنا. صحيح. نشوف هذا في اللونغاج سي. في اللونغاج سي كيفاش غادي نديكلاري انايا ان طابلو ا دو ديمونسيون. في الالغوريثم كنا نديرو هنايا فيرغول باغ اكزومبل 2 3 لين 3 كولون. اش ندير؟ ندير فيرغول. في اللونغاج سي ما نديرش كيما هكا، نعاود نحط كروشي واحد اخر وندير لو نومبر تاع لي كولون فيه. صحيح. هنايا ديكلاريت اي زيد نديكلاري جي بور باركورير لي كولون. دونك عندي الطابلو تاعي سميتها طاب فيه 3 لين اي 3 كولون، وعندي دو فاريابل دو تيب اونتي اللي غادي نستعملهم باش باركوري الطابلو تاعي تيب تاعهم اونتي. نبداو بالبدايه. برينت اف دوني لي فالور دو طابلو طاب. نبداو الاولى اش قلنا بوغ اي غوسوا 0 ا 3. كاين الغلطه اللي يديروها لي زيتيديون بزاف تيقول لك مادام عندهم 3 3 اش ندير انايا؟ ندير ديريكتومون اي اي. لو كان ندير لك كيما هكا اي اش غادي يدير لك؟ غادي يقرا لك الاولى طاب دو 1 1 0 0 بعد 1 1 بعد 2 2، والاخرين 0 1 0 2 1 1 1 2 و 1 0 1 1 2 و 2 0 2 1. يقراهمش هادوك. صحيح. دونك لازم نديرو بوكل داخل في بوكل اخرى. نجو هنايا نعاودو بوكل الزوجه فور جي est égal à 0 point virgule j inférieur à 3 point virgule j plus plus. برك غير باش نكونو برك في الصورة نديرو 4 تاع لي كولون باش ليتيديون يكون فاهم شنو نديرو. فوالا. دونك شنو غنديرو بوغ اي غوسوا 0 حتى ل 2 بوغ جي غوسوا 0 حتى ل 4 faire lire table de I J. C'est bon. نفس الشيء هذا غادي نعاودو نبدوه. ما نبدوش هنايا، نجو هنايا ديريكتومون نعاودوه. هذا نكتبوه من جديد. for J reçoit 0 point virgule J inférieur à 4 point virgule J plus plus. لداخل شنو غادي نديرو؟ print f print f tab de pourcentage d
بورسونتاج دي ولا ديريكتومون نقلعو هادي. شوف شنو غادي ندير، نسكر الطابع تاعي البروغرام تاعي. فوالا واش غادي ندير الاولى، غادي نديكلاري فوالا غادي نديكلاري لا بروميير لين صحيح. ندير لا بروميير لين ها هي لا لين زيرو، نبدا نديكلاري فيها. اون فوا نكمل ندير نقص السطر تاعي برينت اف اونتي سلاش ان اونتي سلاش ان بوين فيرغول، وغادي ندير هادو كاع تابعين للفور تاعنا. فوالا دروك غادي ديكلاري لنا الطابع تاعنا كوريكتومون. طاب دو اي طلعنا هادي، فوالا طاب دو اي جي. ندير ليكزيكسيون تاع الطابلو تاعنا. ها هو الطابلو تاعنا، هيا بسم الله. دونك نعطيوه لي زيليمون. شا قلنا نعاود معليش نحبس ليكزيكسيون دقيقة تشوف باش نعرف وين هما لي زيليمون اللي نعطيهم له. دونك هنا في سكان اف غادي نقول له ما عليناش، نعطيوه لي زيليمون. نشوف باش ما نكبرش بروغرام، نخلي بروغرام سامبل. فوالا غادي نعطيه 1، نعاود نعطيه 2، غادي نعطيه 3 4 5 6 7. شحال عندي 3 فوا 4 تسمى غادي نوصل عند 12 8 9 10 11 اي 12. اون فوا دير اونطخي ها هو افيش هادي. هذا ليليمون نيميرو 00 01 02 03 كيكمل مع لا بروميير لين نقص السطر. هادي شناها هنايا كافيش لا بروميير لين كملها كاع لي كولون تاعها، ينقص السطر يعاود يدور يعاود يروح دوزيام لين انسي دو سويت. صافي ها هو افشل لنا 5 6 7 دوزيام لين. اون فوا كملها ينقص السطر ويافشل لنا تروازيام لين. دونك هذا بور لافيشاج بور لا ليكتور لافيشاج تاع لي زيليمون دو طابلو. شوفوا واش بقى لنا في البروغرام تاعنا. فوالا هذا هو لافيشاج شفناه دروك ديجا. نورمالمون باقي لنا ليكزارسيس. فوالا سيزي لي زيليمون دون ماتريس دو 50 lignes et 100 colonnes nécessite 2 boucles. ها هو دونك باش ندير لا سيزي نعاودو نفس ليكزارسيس تاع لا ليكتور اللي هو هذا. صافي شوف معايا ديكلارينا ان طابلو سمينا ام عندها 50 lignes et 100 colonnes. التيب تاعها ريال، استعملنا 2 فاريابل دو تيب اونتي باش نديرو بهم نديرو كونتير. ندخل داخل بوغ اي ريسوا 1 حتى ل 50 حتى لو نومبر تاع لو لين. بوغ جي ريسوا 1 حتى ل 100 فيغ ليغ ام دو اي جي. راكم تلاحظوا هنا بلي الاولى رانا نديرو لو نومبر تاع لي لين، الزوجه رانا نديرو لو نومبر تاع لي كولون. كنا قادرين نعكسوها تاني تكون تاني نفسها، صوف كو هنا لازم ندير جي اي. حاجه مهمه برك هاد لو باركور هذا كي نبداو حنايا لا بروميير بوك نديرو فيها لو نومبر تاع لي لين متزوجه لو نومبر تاع لي كولون. لي كولون نسموه لو باركور اون زد. صافو دير كيما في ليكزومبل تاعنا هذا باركور اون زد. غادي نروحو مع لا بروميير لين نعاودو نرجعو دوزيام لين نعاودو نرجعو تروازيام لين. تشوفو جايه كيما الزد سميناه باركور اون زد. وهذا هو لو باركور اللي تعاملوا به اغلبيه تاع لي بروغرامر اغلبيه تاع لي بروغرام تاعي. سي بون نورمالمون سي تو. دونك الا عندكم دي كاستيون ولا ماذا بينا تعطونا لي كاستيون تاعكم اون كومونتير. وماذا بينا ديروا لنا ابوني على لاباج لاشين تاع اليوتيوب
باسكو لي فيديو اللي نحطوهم في الفيسبوك يطولوا باش يوصلوا لي زيتيديون صاي، ماشي كيما لي زيماج، ماشي كيما الكتابه. كي ندير فيديو ولا ندير ان لين تاع فيديو في تاع نوتر سيت يطول ولا ما يوصلش للنومبر امبورطون. دونك سي بور سا لازم ديروا ابوني على لاشين تاع اليوتيوب باش يخرج لكم لي فيديو ديريكتوم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.